السلام عليكم ورحمة الله، مساء النور عليكم. نتمنى تكونوا على خير. ومعنا هاد الدار هادي حتى هي، هانتوما كتشوفوا صحابات الشيبي اللي عزيز عليها الشيبي. هذا صالون كبير كيلبس حتى ديال الطبالي، كاينه 14 متر مطلوقه، هي 14 متر مطلوقه، وكاينه 13 الخديه ديال 90 كي كتشوفوا هي مخدومة double لسان وبال galon. هذا صالون كبير كيلبس حتى ديال الطبالي. الخدالي كي كتشوفوا عندهم جوج الوجوه، هذا الوجه الاول نص نص ومن القدام مخدوم باللسانات، ومن اللور بالورده ديال التلميطه. هانتوما كتشوفوا اللي بغات تفرشها face هكا و face هكا، واللي بغات تفرشها كلها هكا بالوجه ديال اللسان. المهم كل وحده وشهوتها، مرحبا بالجميع. مدينة فاس، والارسال جميع المدن وخارج المغرب ان شاء الله. الثمن ديالها 1400 درهم، هي اللي عجبتها 28000 ريال. شكرا اختي صاحبه القناة، الله يجازيك بخير ولا يجعل في ميزان حسناتك ان شاء الله. عليكم ورحمة الله. النمرة انا نخليها لكم على الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله، مساء النور عليكم، نتمنى تكونوا على خير. وشكرا اختي صاحبه القناة، الله يجازيك بخير والله يجعل في ميزان حسناتك ان شاء الله. ومعنا هاد الدار هادي اللي كنت حطيت بحالها الخدادي ديال 90 بصحة مولاتها. المهم هاد الدار هادي فيها الخدادي ديال 70، نفس العبارات حتى هي 15 متر مطلوقه. هانتوما كي كتشوفوا 15 متر مطلوقه اللي كتلبس 6 ديال الطبالي. هادي 6 ديال سدادر، كل واحد يفصلها كيبغى. المهم هي هادي قلنا 17 الخديه ديال 70 المتر مطلوقه، الثمن ديالها solde 29000 ريال. هي اللي عجبتها 29000 ريال. هادي بحال الظهر بحال الوجه، السفيفه حتى هي زوينة داخل فيها السقلي. حنا المهم اللي دخلت عندي عاد اول مرة غتعامل معايا، كاين الخلاص عند الاستلام. مرحبا بالجميع. المدينة مدينة فاس، والارسال جميع المدن وخارج المغرب ان شاء الله. والنمره انا غنخليها لكم على الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله، مساء النور عليكم، نتمنى تكونوا على خير. واليوم كاينه هاد الدار هادي كي كتشوفوا، هي البروكر بالسقلي. نقرب لكم تشوفوا الثوب والخياطه ديالها، ها الخياطة الخدادي. هذه الزواقه ديال التلميطه. المهم كاينين العبارات 4 ديال التلامط. التلميطه الاولى الكبيرة فيها 4 متر، والثانية فيها 2 متر، والثالثة 2 متر، والرابعة 2 متر. نتوما كتشوفوا التلميطه كي جاية. بالخضر. والذهبي. كاينين 12 خديه. وهانتوما كتشوفوا الخدمة ديال هذا بالمجدول، الخدمة بالمجدول. كاينين 12 خديه ديال 70. وقلنا 4 ديال الطلميطات، الكبيرة فيها 4 متر، والثانية 2، والثالثة 2، والرابعة 2. مرحبا بالجميع. الثمن ديالها 1200 درهم. هذه جديدة ما مستعملاش، وطلميطات مخيطين ناضيين. يلا مرحبا بالجميع. النمرة انا نخليها لكم على الفيديو. شكرا اختي صاحبه القناة، الله يجازيك بخير والله يجعله في ميزان حسناتك ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله، مساء النور عليكم، نتمنى تكونوا على خير ان شاء الله. عواشر مبروكه بجميع الاماني ان شاء الله نتوما وليداتكم. شكرا اختي صاحبه القناة، الله يكثر خيرك والله يجعله في ميزان حسناتك ان شاء الله. اليوم معنا هاد الدار هذه كي كتشوفوا ديال المبره، ها هي مبره محفره. وداخل فيها هاد رشيشه السقلي. هي دارة كبيرة فيها 12 متر مطلوقه، وكاينين 12 ديال الخديات ديال 70 ديال 90، 12 الخديات ديال 90. نتوما كتشوفوا داخل فيها ال saumon هكا والبوردو الكرونه. هذه المبره المطبوعة ديال العالمي، نوريكم تشوفوا هانتوما. هي اللي عجبتها مرحبا، واللي كانت من نصيبها بصحتها وراحتها. الثمن ديالها 37000 ريال solde، 1850 درهم. يلا مرحبا بالجميع. السلام عليكم ورحمة الله. المدينة مدينة فاس، نسيت ما قلت ما ذكرت لكمش المدينة مدينة فاس، والإرسال لجميع المدن وخارج المغرب إن شاء الله. يا مرحبا بالجميع والسلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله، مساء النور عليكم، نتمنى تكونوا على خير. ومعانا هاد الدار هادي نتوما كتشوفوا، هادي دار ديال المبره في الموف. هانتوما كتشوفوا الخدمة ديالها دايزه بالمجدول، المجدول ديالها بحالو بحال الطلميطه، مخدوم من الطلميطه. هذا الموف هانتوما كتشوفوا اللون ديالو هو هذا اللون، هو هذا اللون، حيت التصوير ما كيعطيش حق. انا دابا كنبقى نصور لكم كنبعد باش يبان لكم اللون الحقيقي ديالهم. هذا هو هذا اللون هذا. المهم كاينه 3 طليمطات، الكبيرة فيها 2.5 متر، والثانية 2، والثالثة 2. 3 طليمطات، 2.5، 2، 2، وكاينين 10 ديال الخديات. هانتوما كتشوفوا هذه راها المبره، سبا ورد هاد المبره غزاله حتى هي، الله يعمرها سلعه. هانتوما كتشوفوا نقرب لكم، هذه هي المبره ديالها. وهذه الطلميطه جاية بهاد الثوب هذا حتى هو، الله يعمرها سلعه، سبا ورد هاد الثوب. هانتوما انا ملي كنقرب ما كيعطيش لونها الحقيقي، ولكن ها هو اللون ديالها، هو هذا داير بحال ال violet. 3 طليمطات قلنا و10 الخديات. الثمن ديالها 17000 ريال، 850 درهم. هذه الدار جديدة ما مستعملاش، مخيطه بلاستيك ناضيه في امان الله، كلشي هو هذاك، هي مخيطه ناضيه. المهم اللي عجبتها مرحبا. هذه ماشي مستعملة، راها جديدة. المدينة مدينة فاس، والارسال جميع المدن وخارج المغرب ان شاء الله. اللي عجبتها تواصل معايا، انا نخلي لكم النمرة على الفيديو. شكرا اختي صاحبه القناة، الله يجازيك بخير. شكرا على المجهودات ديالك معنا، الله يجازيك بخير، الله يجعله في ميزان حسناتك ان شاء الله. انا كنزومي لكم باش تشوفوا. المهم نتمنى ان شاء الله نشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله، مساء النور عليكم، نتمنى تكونوا على خير. شكرا اختي صاحبه القناة، الله يجازيه بخير والله يجعله في ميزان حسناتك ان شاء الله. اليوم انا طللت عليكم بهاد الدار هادي ديال المبره، هي كلها مبره بحال الطلميطه والخديه. كاينين 14 ديال الخدادي الكبار، وكاينين 15 متر. هي كي كتشوفوا مطلوقه، 15 متر مطلوقه اللي كتلبس 6 ديال الفراشات. المهم كنعطيكم 15 متر وكل وحده تفصلها على عبارها، هادشي اللي كاين. المهم كي قلنا الطلميطه كلها مبره، انا ما كنعطيكمش المبره قرعه ونقول لكم 1400 درهم. هادي راها المبره في الخدادي والمبره في الطلامط، هادشي اللي كاين. المهم مرحبا بالجميع، واللي سبقت هي الفائزه. بحال ديما المدينة مدينة فاس، والارسال جميع المدن وخارج المغرب الا كتب الله. اللي برا نصيفطها لها، واللي في المغرب كاين الخلاص عند الاستلام. اللي دخلت عندي اول مرة كتعامل معايا كاين الخلاص عند الاستلام والتوصيل حتى لباب الدار. يلا مرحبا بالجميع. الثمن ديالها 2000 درهم. انا راه كنعطيكم المبره في الخدادي والمبره في الطلامط. المهم واللي من فاس تجي تديها مرحبا، اللي كانت من فاس تجي مرحبا بها. يلا السلام عليكم ورحمة الله. والنميره هنا نخليها لكم على الفيديو. شكرا اختي صاحبه القناة، السلام عليكم.